المسلمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واجعلنا شاكرين لنعمتك مثنين بها قابليها وأتمها علينا. اللهم اشف كل مريض، اللهم رد كل غريب، اللهم اقض كل دين مدين، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على عبد الله ورسوله خاتم النبيين سیدنا و مولانا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. آمین یا رب. خیر سے رکھے سب دوستوں، اللہ برکت دے، دنیا اور آخرت سنوارے اللہ پاک.